امي عم تصرخي هون بالبيت، شبكي؟ شو شبني؟ لي ساعة عم دق على البيت ما حدا عم بيرد. يا والله ما سمعتك، ليش ما فتحتي بمفتاحك؟ امي مو على الباب، على التليفون، عم دق عم يطلع لي مشغول. والله ما بعرف. هلا جبتي الصوفات امي؟ طبعا جبتهم، لكن ليش كنت عم دق لك؟ لأعرف شو اللون. ايه وشو جبتي؟ احترت، قمت جبت كم لون قلت منقي منهم. ليش حطيتي ببالك امي كيف رح تكون الكنزة؟ لا والله ما بعرف، ما بعرف ليش جاي على بالك تشتغلي كنزة بالوقت هذا. تسلاية امي تسلاية، والله ضايق خلقي من قعدة البيت طول النهار، لا شغلة ولا عملة. اجتني فكرة كثير حلوة. شو رأيك تشتغلي كنزات وتحطيهم بالمحل عند جوزك نادر؟ لا امي لا، شو هالحكي هذا اللي عم تحكيه؟ ناقصني لسه بناتي يفوتوا لعنده على المحل، اعوذ بالله على هالافكار. معك حق، معك حق امي. مين في عنا بالبيت؟ اختك ندى بغرفتها امي، روحي لعندها. حقوم اعدل مكياجي وشوفها، اكيد هي اللي عم تلعي على التليفون. لك لك مين شاغل التليفون؟ صار لي ساعة عم دق عم يطلع لي مشغول. أنا عم بستخدم الخط بس على النت. على النت؟ إيه عم بفتح موقع بيعمل تستات لغة، بتعرفي بستفيد منه كتير بالجامعة. وشو هالفزلكة بالله؟ هلا النت صار فزلكة؟ إيه طبعا فزلكة، تشغلي الخط وأنا عاوزة أمك ضروري. جيل آخر زمان. برضاي عليكي امي، عيونك كثير احلى هيك بدون عدسات. والله معك حق امي، كمان نادر هيك قال لي، خلص ما عاد حطهم. ما قلتي لي امي شو اعمل الرسمه؟ اعمليها يا امي، خطوط ملونه بتطلع كثير حلوه. مشان الله امي، هذا الموديل بطلان من ايام ستي الله يرحمها. ام السوس، اذا بدك بندخل على موقع للموضه بالنت. لا حبيبتي، نحن هلا بيطلع معنا موديل احلى من اللي بدك تطالعيه. ايه على راحتك. عجبك امي؟ هلا صارت الانسه ندى تتفهمن علينا، على اساس بتفهم بالتكنولوجيا والكمبيوتر. طولي بالك امي، شو حكيت يعني اختك؟ ولا شيء، ما حكيت شيء. لازم تعرفي انه هذا مو لإلك، مو مطوب باسمك. يا اخي مو الي، بس حل عني بدي نام. بالله شو عمل لك؟ هزلك مشان تنامي؟ لك شوفي ليش اصواتكم طالعه؟ امي رضينا تحط الكمبيوتر عندها بالغرفه، بس مو تمنعني استعمله. انا ما عم اقول لك لا تستعمله، عم اقول لك مو هلا، نعسانه بدي نام. لك نومة اهل الكهف ان شاء الله، شو دخل هي بهي؟ انا هلا هلا بدي اياه. امي حليم صلي على النبي، قلي ليش بدك الكمبيوتر هلا؟ يا امي ما بقدر، هلا هلا لازم فوت على الانترنت انا. خلصنا انت وياها، ما يكون ابوكم وسامع اصواتكم لقيم لقيامه، منيح اللي ماله هون. اسمع لك حليم، خذ الكمبيوتر وحطه بغرفه القعده، خلصونا بقى. حليم، حليم. أهلين بابا. شو هاد؟ الساعة 3 بعد نص الليل وبعدك سهران؟ يا بابا خلصت فحوصاتي وبكره ما عندي شيء. بكره ما عندك شيء؟ شو هاد؟ كمبيوتر. بعرف بطيخ، شو هاد اللي عم تعمله؟ ما عم بعمل شيء يعني، بس كنت عم بكتب هيك وبس. بس شو؟ صحة يا بي. شو أستاذ حليم ما خلصت؟ أهلين يا بي. أهلين في شيء؟ سلامتك والله، أنت الثاني سهران لهلا كمان؟ لا والله يا بي أنا رايح نام. رايح تنام؟ هون؟ لا بس جاي بدي شيك على الإيميل تبعي، وحضرته صار من الساعة 10 لهلا قاعد. الساعة 10؟ الساعة 3 والفاتورة عم تمرق. يا بابا بعد الساعة 12 في تخفيض. اسكت، تضرب دي الماركة، إلى أنت نام غرفتك. وأنت الثاني وطلع على غرفتك. يلا بس سكر الكمبيوتر. سكره. بس شو؟ هاي شو هي إعدادات إقليمية؟ هاي من ضمن البرنامج حبيبتي. شكلها مهم، ظبط لي إياها. هي لعيونك. ليكي سلمى. شو؟ هون هذا الهاتف كذا كله كله جاهز، الكمبيوتر جاهز والانترنت وصلت لك اياه من زمان. عال. بس ما قلتي لي مشان شو الانترنت؟ ولا شيء. خلص بعدين بقول لك. طيب بدك شيء حبيبتي؟ لا سلامتك حبيبي، روح الله معك. ما بدك شيء كذا؟ لا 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 ابدا ابدا، روح روح خذ وقتك. يلا bye bye. بس ما قال لي كيف بفوتوا على الانترنت. يلا بلعب شدة. وين الشدة كمان؟ ما بفهم بشيء أنا. خلص ما عاد بدي. انترنت؟ لك ايه انترنت؟ ايوه ايوه ايوه، لك ليكون هاد لك ابو وليد اللي صار شي 1000 محل منه بالشام. هذا هو. لك يا رجال مو معقول لك ابو وليد، محلات معبايه، شباب طالعه وبنات فايته وعلى طحنك تقول داء يا رجال. ما بعرف شو بدي اقول لك يا ابو محمود، هو هذا اختراع ممتاز كويس، تصور بيجيب العالم كله لعندك، لبيتك، لكمبيوترك، بس استخدامه يا ابو محمود، استخدامه. يعني عفوا ابو وليد، يعني كيف استخدامه؟ راح اقول لك كيف. هلا في شباب بفوتوا على مواقع طق حنك وعلى مواقع اللهم عافينا، وكمان بس مشان يتسلوا ويطقوا حنك. دخلك ابو وليد، ومع مين بتطقوا حنك؟ رح اقول لك مع مين. شوف هلا انت مثلا، انت قاعد هون تقدر تحكي مع واحد او وحده بفرنسا. لا يا اخي، شو هالسلبي لك ابو وليد؟ بالله عن جد عم تحكي؟ لك لكن هو مشان هيك اختراع منيح، خصوصي اذا واحد عنده حدا مسافر او مهاجر. لك شو بك ابو محمود؟ وين شارد؟ بهي الانترنت. دخلك ابو وليد بدي اسالك سؤال، والله هالشغلة هي مربحة؟ انو شغله؟ اوه علي لك تبع الانترنت. لك لو ما كانت مربحة ما كان صار في شي 1000 محل بالشام. شو عم تفكر تغير مصلحتك؟ ام وليد مو معقولة انت هيدك تضلي مبوزة؟ ليكي اذا متضايقة من جيتي عن جد بحمل حالي وبمشي هلا. ها شو عم تحكي انت؟ معقول انا اتضايق منك؟ لكن ليش مبوزة تقبشيني؟ الانترنت. ها النت هذا مو الشاب هذا الممثل الاشقراني اللي اشتغل بهذا فيلم تبع السفينة اللي بيسلت هو وحبيبته بقلب البحر؟ ما بعت له قالت لي يا ام وليد شو جقل بينزع العقل. سعاد شو عم تخبصي؟ شو عم تحكي؟ ممثل ما ممثل؟ يا ام وليد الممثل هذا الاشقر. سعاد مشان الله مو ناقصتك انا هلا. هاي التليفون جاهز، تفضل. مبروك ابو وليد. الله يبارك فيك. الله يخلينا. الله يعطيك الف عافية. الله يسعدك. تفضل حبيبي. خلي مو بيناتنا. لا ولو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله معك. سلم حبيبي. قال مو بيناتنا، قال خطف من ايدي خطف. والله ما كان في داعي. لا في داعي ونص. وينك؟ هي الخطوة كانت ضرورية. اندهي الاولاد لنحكي معهم. طيب ندى، حليم، وليد. ابو وليد اتركني انا احكي معهم. ها تصرفي يا ستي. أيوة. تصرفي. خير امي، شوفي شوفي امي. ليكو هي ابوكم ركب لكم خط ثاني مشان ما تقولوا ابوكم عم يحرمكم من هذا اللي ما بعرف شو اسمه الانترنت. بس اسمعوني منيح، اذا بتشغلوا الخط الثاني بنفس الطريقة ما حدا بقيمة الخطين الا انا، فهمتوا؟ هلا حبيبتي معقول قضية هيك يعني؟ بدي افهم شو عم تعملي، شو عم تساوي؟ شوفت عينك عم زور موقع ازياء. حبيبتي شو رايك تزوري المطبخ وتعملي لنا شي كاس شاي، مو احسن؟ شوي تاني. يلا قايمة قايمة، لا تغير شيء، اتركه مثل ما هو. ما صدقنا امتى تعلمنا عليه. شو رأيك أعمل لك قهوة بدل الشاي؟ مشان تصحصح يعني على هالشوفات اللي عم تشوفها. شو حبيبي؟ شفت لك تسلاية جديدة يعني؟ حبيبتي عم شوف موضة الأزياء جديدة مثل ما انك شايفة. ايه والله معك حق. شو سيد نادر؟ شو حبيبي، شو بكي، شو بكي؟ قاعد؟ مثل قاعد حبيبتي، قاعد عم نتفرج على الموضة. شو بدك سوي؟ خليك قاعد، خليك قاعد. نشوف مين عنا اليوم على الشات. ايوه الوردة البيضاء، محمد شكيب. شو شكيب؟ حلا. ايوه هي باينتها الحلا حلوة. مرحبا حلا، انا اسمي شو بدي اختار اسم؟ ايه انا اسمي وائل. ايه قبرني هالصوت الحلو. كيفك؟ انا منيح. شو وين الأو؟ تشتغلي بالحياة؟ معناتها نح نح نا جيران، لأنه أنا دارس، يا رب سامحني، تجارة ومتخرج من 5 سنين، وهلأ عم بشتغل ببنك. والله مو صدقتيني؟ طيب، وعلى فكرة أنا بحب الرسم كتير. دول بيحبوا الرومانسية البنات. وبكرة بس تيجي لعندي على البيت رح تشوفي لوحات لفنانين كبار. إيه بتزبط، وانتي الا ما تزبطي. طبعا. وعلى فكرة أنا غني كتير كتير، لا غني كبير كتير، والمصاري عندي كب. خلص هيك رح تعلق أكيد. أيوة فتنا بالجد. 30 سنة. أيوة بلش التحقيق. طيب في الحقيقة أنا أؤمن بالصدفة والرومانسية، بس هلأ أنتي ليش فتي عالنت؟ صديق؟ حبيبي منيح ما قالت لي أخ. رح نزت الطعم هلا، تعي لعندك. بس صديق، بس شو؟ هي جبنا ضرة على البيت، لك ما عاد شافني، ما عاد قعد معي، جبنا لنستفيد منه. عم طالعنا لبرا. وين الواو؟ إيه. و أنا كمان. شو وين اخواتك؟ ما بعرف. روحي اندهي لهم يلا. حاضر. تفضل ابوي. يسلموا ليك. لا لازم شوفك اليوم، شو رأيك الساعة 5 بكافيتيريا سويت؟ شو رأيك؟ يا حليم، أبوك بده إياك، تعال بسرعة. صدقيني ما حسيت بالوقت معك، بس اتصلوا فيني من البنك، لازم روح بسرعة. أستاذ وليد، تفضل، أبوك بده إياك. يلا جاي. يلا جاي. شو وينهم؟ على النت. اثنيناتهم؟ ايه. وعلى اساس كل واحد بغرفه. مع الاستاذ وليد مستعير اللابتوب تبع رفيقه. شو هذا اللابتوب امي؟ كمبيوتر صغير. ايوه. استغفر الله العلي العظيم. بلا ما تعصب هلا ابو وليد، كل وبعدين بتحكي. طيب طيب. ها؟ مرحبا. ليه؟ كيفكم؟ لك شو لكم؟ مساء الخير ولا صباح الخير؟ يعني قصدي لسه سهرانين امبارح انتو؟ بعدكم على النت لهلا؟ اقعدوا كلوا اقعدوا. أنا مالي جوعان، في عندي موعد. وأنا كمان عندي موعد. هلا شو هالمواعيد هي الفجائية؟ اقعدوا كلوا على السريع بعدين روحوا. ماما ما بقدر، بخاف اتأخر. ايه وأنا كمان يعني يا دوب الحق غير ثيابي مشان لحق الموعد. ليش وين موعدكم؟ كافتيريا سويت. أنت عندك موعد بكافتيريا سويت؟ وأنت كمان؟ يا حبيبي أي ساعة؟ الساعة 5. وأنا الساعة 5. شو هالحكي لتكون؟ معناتها أنت أستاذ وائل موظف البنك؟ أهلين أنسي حلا. عم يخوني يا عمي، عم يخوني، عن جد عم يخوني. قصدي مع مين؟ مع هدول البنات اللي بيطلعوا على النت. مين هدول بنات النت امي؟ لك امي هدول اللي بيسهروا كل الليل قاعدين عم يحكوا كلام شروي غروي. شو يعني؟ ما عم بفهم. يي يي على بنات النت يا ام وليد، يا لطيف يا لطيف. ليش شو في؟ يعني الله يعافينا، الله يسترنا ويعافينا، شي يا لطيف، شي مثل كذب العمى، شو قلة حياة، شو قلة حياة. يي شو عم تحكي انت؟ مثل ما عم قلك، اسأليني الي، لك انا مقضية كل حياتي على النت. ندى امي انت شو عم تعملي؟ عم شيك على ايميلي. هذا حكي امي هاد؟ عرفي حالك انت بنت مين؟ شوفي امي، هلا بس يجي ابوكي بدي يخليه يكسروا لهذا الانترنت. روقي حبيبتي، فهميني شو القصة؟ شلون بدي روق لك امي؟ شلون بدي روق؟ معقول بنتي أنا ندى، ندى بنت الأصول، تطلع من هدول البنات اللي بيطلعوا على الإنترنت؟ يا أمي مين قال لك هيك؟ هلأ كل بنت بتمشي بالشارع بتكون مو منيحة؟ لا. وهي أنا ماما، أنا داخلة على موقع بالنت قايلت له لبابا عليه وهو بيعرفه. بس قالوا لي بيطلعوا بنات على الإنترنت بيعملوا شغلات مو منيحة بنوبلك أمي. لك يا أمي في هيك وفي هيك، اللي مربى واللي أخلاقه كويسة بيعرف على أنه موقع يدخل. أمي جعنا. ليش إمتى كنت شبعان أنت؟ عم بسكب الأكل أمي، يلا حيجهز، بعدين ما بدكم تستنوا أبوكم، شو بكم؟ ماما بس كأنه اليوم متأخر شوي. شوي؟ تأخر كتير. أهلين بابا، وين كنت لهلا؟ كنت عم بتمشى بالشوارع لفرغ شحنات غضبي. يو خير، شو في؟ ليش أبو وليد؟ أبداً ولا شيء. تحبوا يا حضرات تعرفوا فاتورة الهاتف اللي فيها الانترنت قديش طلعت؟